السلام عليكم العائلة، لاباس عليكم؟ بخيرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة كما العادة. بسم الله، نبداو بالصلاة على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الفيديو لاول مرة نشاركه معكم في قناتي، الفيديو ديال التقديه. ان شاء الله غادي تمشيو معايا للسوبر ماركت ديال الناصر، حيت حطيت فيديو قبل وجاوني تعاليق كيسولوا فين جا هاد المحل. هاد المحل معروف في مدينة الناظور. المهم جيت supermarché ديال الناصر، سوبر ماركت ديال الناصر. اي واحد سولتوه غادي يوري لكم السوبر ماركت فين جات. وان شاء الله اليوم غادي نشارك معكم التقديه ديالي، شنو شريت. المهم الحوايج اللي خاصني في الكوزينة شريتهم وقلت علاش لا ما غاديش نشاركهم معكم. كل مرة كنبغي ندير بحال هاد les vidéos وكنتردد، كنقول زعما بلاش. وشفت بزاف هاد les vidéos، الناس كيبغيوهم، كيبغيو يشوفوا التقديه اللي كيقضيها الواحد. المهم الكوزينة انا هزيت غير الحوايج اللي خاصيني. المهم الحوايج اللي عندي في الدار باقيين عندي ما هزيتهمش. وان شاء الله غادي يعجب لكم هذا الفيديو، ان شاء الله غادي تبارطاجيوه مع احبابكم ومع عائلاتكم. هنا جينا انا وبنتي، المهم كنهزو الحاجة اللي خاصنا، وبقاو في الفيديو ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد ال produit كيدار في الماكينة ديال التصبين. الا درتو الالوان، المهم الحوايج مخلطين، غادي ديروا داك ال produit كاع الحوايج ما يحيدوش، المهم في بعضياتهم كيبقاو في اللون ديالهم. وهنا كما كتشوفوا راني كنهز كلشي، ولكن فاش مشيت عند la caisse باش نخلصوا المهم التقديه ديالنا، لقيت تما بزاف ديال الزحام. راكو عارفين هاد الايام ما شاء الله راه الناس تبارك الله ماشي غير في العواشر اللي كتقدى، حتى مور العيد ما شاء الله السوق عامر، والناس فيما مشيتي ما شاء الله الناس زعما كلشي، تقولي كلشي ما بقى حد في الدار، تقول كلشي راه خرج. وهنا كنوريكم النشا، خديت به 500 غرام ديال النشا او لا مايزينا، وشاركت معكم هاد البلاصة. الاثمنه تشوفوا ديال المكسرات وديال الفواكه الجافه، راه اثمنه باهظه والله العظيم. الاثمنه كلشي طالع في المواد الغذائية وفي كلشي، خصوصا المواد الغذائية بحال اللي كل حاجة زادوا فيها ال double. اي والله يرحمنا ان شاء الله، وربي ان شاء الله غادي يدير التاويل ديال الخير للعبد ديالو. وهنا غادي نوري لكم واحد الفروماج كنت كنقلب عليه مده وما لقيتوش، وهنا لقيتو عند الناصر. يلاه دخلوا هاد الشهرين اللي دخلوا، كما كتشوفوا راه فيه كيلو ب49 درهم، حجم عائلي وزوين. وهاد الفروماج خذوه على ضمانتي، سميتو كاسترو ميكس. المهم زوين، كيتجبد البيتزات او لا المهم لاي حاجة استعملتوها. هنا كنوري لكم هاد الفروماج، تنوصل للدار ان شاء الله غادي نفتحو معكم وما نكثرش عليكم الهضرة، راه الفيديو كيشرح نفسه. بقاو معايا تنوصلوا للدار ان شاء الله غادي نشارك معكم التقديه ديالي. هذا هو ال produit البنات اللي هضرت لكم عليه في الاول ديال الفيديو، كيدار في الماكينة ديال التصبين. راه فيه 12 ديال الحبات اللي فيه في هذا. المهم 18 درهم اللي كيسوى، واللي فيه 20 حبه 23 درهم. ولكن راه زوين، تقدروا تخلطوا الحوايج واخا كيحيدوا في بعضياتهم، ولكن فاش دير فيهم هاد ال produit كيدار مع الحوايج كيبقاو في الالوان ديالهم. انا كان باقي عندي ما خديتوش، على داك الشيء ما شاركتوش معكم هنا مع التقديه. Yeah.